ال squad كامل بسهوله. طبعا يطلع لك هيك squad منوب. طبعا مشكله squad المنوب يخوف اكثر من ال squad الواعي. انا شلت اول لاعب قبل knock finish حتى squad يرتبك. المهم انا اخاف من هيك squad، لان هذا ال squad هم بوتات ما يعرف يلعب وهم damage ه قوي. هنا المشكله، انا اكثر شيء اخاف من عنده. المهم انتظرت ما راح واحده، جاني الثاني، جاني الثاني. شفت شلون يمشي صح؟ يعني انت هذا تخيل، يعني انا يجيني لاعب يعرف يلعب ولا يجيني لاعب يمشي صح. انا اكثر لاعب يخوفني ولا يمشي صفح. دا جارت افنش هذا، جاني الثاني. وين الثاني؟ انبطح. يعني يا اخي ايش حاجات تلعب انت؟ ايش وصلك الناي؟ دخلك بتقييم ال top تواجهني شلون مبطح بطحه؟ يا اخي انا اتخبل مش لاعب. المهم حاولت بس وقعت اللاعب انهم فنشت الاخر. هنا قلت قبل بدون تفاهم، قبل جريت الخنجر، قلت اليوم السكينه، اليوم السكينه. يا اخي انا يجيني لاعب محترف ولا يجيني لاعب noob، ما اعرف. يعني اللاعب ال bot يشيلني بسهوله، كيف ما بعرف. هنا المشكله.